كونتاكتينا في الواتساب، ال numéro تاع فرنسا. اكتبوا الشيرات، اكتبوا في تليفوناتكم ولا في تليفون حداك ولا لا. عمري تيفاني خدمتها ما عجبتنيش، اللي كانت في البلاد ما ça y est مديناها، ما عجبتنيش عمري، la qualité تاعها ما عجبتنيش. كتبوا الشيرات الا راكم en France: 06 45 05 87 05، 06 45 05 87 05. ça y est البنات، toute façon نكمل live هنا ونروح من بعد الفيسبوك. ولا راكم في البلاد: 07 94 12 17 96. Je le réécris. وا عايشه ها قولها ت épingler les numéros. هذا هو GMD Shop. وا ديري épingler. ها ولا هيا لا كتباتها لي الشيره، هيا لا ça y est ça y est épinglé. بصح دوك يروح، خليه خليه هذا. ما يقعد. خليه هي خليه، صح هاي صح. جامد دي Shop، merci عمري ميرسي. المهم شيرات، ها هو ال numéro تاع فرنسا راه épinglé، وتاع البلاد قلت لكم 07 94 12 17 96، 07 94 12 17 96. بارطاجوا لنا live البنات. شوفوا تاع الدمعة الشيرات كي تجي شابه، هذه pour tous les jours الشيرات، هذه صايرها كيما العظمة، هذه la qualité تاعها وتاع هذه c'est la même chose. ها هما البنات، merci beaucoup الله يحفظكم، راهم يكتبوا numéro تاع البلاد. la qualité تاعها كيف كيف البنات. كي لا بغيتي ديريها وحدها في الصيف هكا pour tous les jours، كاين les boucles d'oreilles، كاين هكا les boucles جيهان، كاين les boucles d'oreilles. ارواحي شوفي بنتي، ارواحي ولا ça y est ça y est، parce que راه دير ميشكا هاك. ديري ignorer بعد كي غير تهرب. دي ميرا انا نبغي ال live في الفيسبوك. معليش راكي تشوفي بصح حنا c'est pas grave. دوك نكمل هنا ونروح للفيسبوك عمري، parce que في الفيسبوك يقعد مسجل. ça y est ميرا تبلي حبيبه وين تجيبي les montres؟ مازال ما دخلوا عمري. انا عجبني من قوشك، من قوشي تاع ال cœur شباب. قلت لكم شيرات كاين les boucles d'oreilles. شوفوا هذا جبته ليا البنات، بصح لا عجبكم نجيب لكم منه. شوفوا شوفوا تاع الدمعة عارفه نزيرها. ديروهم في رحبه، واه normalement يكتبوا deux commentaires في رحبه، يديروا espace. شوفوا الشيرات اللي تبغي تدي تاع الدمعة هكا بالمنقوش وحدها، وانا درت معاه هذا. شوفوا هاد le bracelet il est juste magnifique، هاد le bracelet عجبني بزاف. شوفوا شوفوا très joli. شوف الاخرى c'est tout déjà ما خليتلكش كاع وحده، parce que خليت لك البدعية ما جيتش ديت، ما نزيدش نخلي de côté. كنا اما اللي ولدتني وتنوض بالقبر ça y est. Tu peux البنات tu peux me laisser الموديل ام اسلام. شوفي عندي ثلاثة léopard، وحده داتها mes enfants، وحده داتها انايا cliente عندي، ثالثة مانيش عارفه شكون هي تقول لي خلي لي وحده. بقات وحده البنات. انا تقدري انا سعاد ما عرفتكش عمري. سعاد هي وين؟ هنا en France، en France سعاد قولي لي. هذه ثاني شي بقات وحده 30 euros les filles، la dernière pièce تاع الفيشيا بال.